السلام عليكم. صحة نفطركم صحة فطوركم. اليوم نديرو شرح صغير للكور تاع الغاميتوجينيز. بسم الله. الغاميتوجينيز هذه هي ترانسفورماسيون تاع اون سيلول جيرمينال تكون عند لومبريون اللي هي اصل تاع الخلق اليوم جايين اون سيلول اوتمون سبيسياليزي اللي هما لي غاميت. هاد لا غاميتوجينيز ديفيرونت سولون لو سكس. عند لوم اسمها سبرماتوجينيز اللي هي يصرى فيها لا برودكسيون سبرماتوزويد. عند لا فام نعطولها لوفوجينيز ويصرى فيها لا برودكسيون دي زوفوسيت. نبداو بلا سبرماتوجينيز. السبرماتوجينيز هذه هي كيف هي لا ترانسفورماسيون تاع لا سبرماتوغوني. لا سبرماتوغوني هي سيلول جيرمينال une cellule diploïde, ça veut dire مضاعفة اسمها فيها deux chromosomes. Spermatozoïde اللي هي une cellule haploïde, ça veut dire فيها un chromosome capable de féconder un ovocyte. تقدر féconder un ovocyte. هاد la spermatogénèse ترى في les tubes séminifères تاع التستيكل. Un phénomène continu. ماشي كومباريو تاع لا فام يحبس في الفلاش تاع المينوبوز. باغ كونطخ تاع هنا الي كونتينيو جوسكا ان اج تري افونسي دي في. لي سيكل سبرماتيك دور انفيرون 74 جور. Ça veut dire باش نمشو من سبرماتوغون لسبرماتوزويد نستهلكو 74 يوم. ومن بعد عندنا لي ديفيرونس ايتاب تاع لا سبرماتوجينيز. باش نمشو من سبرماتوغون للسبرماتوزويد عندنا دي زيتاب اللي هما لا مولتيبليكاسيون لا كرواسمون لا ماتوراسيون و ديفيرونسياسيون. نبداو بالمولتيبليكاسيون اللي تصرى في لاج امبريوني commence pendant la vie fantasma الفترة الجنينية et s'accélère à partir de la puberté. تصرى في يصرى لا مولتيبليكاسيون هذه كيفاش تصرى؟ يصراو ميتوز هو انقسام خيطي متساوي. انقسام خيطي متساوي صافي يبقى حافظ لي على النوع تاع الكروموزوم. كانوا عندي ديزان كروموزوم يبقاو لي ديزان كروموزوم. À la naissance, les cordons sexuels sont pleins, contenant les cellules germinales primordiales, les spermatogones, et des cellules qui soutiennent les futures cellules des cercles. هادوك les cordons يكونوا فيهم des cellules germinales اليوم les spermatogones يكون فيهم des cellules de soutien اللي هما les futures cellules تاع cercles. Après la naissance, هادوك les cordons se creusent d'une lumière ونقولوا ليه هما les tubes séminifères فيهم داخل السبرماتوغوني. هادوك السبرماتوغوني اللي حكينا عليهم قبل عطوهم السبرماتوغوني كي يصرى الميتوز يمدوا لي دو تيب. يمدوا لي سبرماتوغوني اللي تعاود ترومبلاسي لي الوالا باش تزيد دير انقسامات واحد اخرين، وتعطيني واحد السبرماتوغوني بي. هذه هي اللي تدخل في لا سبرماتوجينيز. هذه هي اللي تكمل لي زيتاب الاخرين. لا سبرماتوغوني هذيك بي ثاني كتزيد دير ميتوز واحد اخر وتمد لي دو سبرماتوسيت هذيك لا سبرماتوسيت تدخل في ليتاب تاع لا كرواسون. هاد ليتاب تاع لا كرواسمون صافي تصرى اون كرواسونس دي سيتوبلازم. السيتوبلازم تاع لي تولي لي اون غروند سيلول نسموها لوكزوسيت. تبقى توجور ديبلويد توجور محافظة على لو نومبر تاع دوزيام كروموزوم. هاد لوكزوسيت دوكا هاد لوكزوسيت تدخل لي في ليتاب تاع ماتوراسيون. ماتوراسيون يصراو فيها دو تيب تاع ميوز. عندنا لا ديفيزيون لا بروميير ديفيزيون ميوتيك نعيطولها ريدكسيونيل، وعندنا لا دوزيام ديفيزيون ونعيطولها ايكواسيونيل. هذه دايما تصرى سواء هنا في السبرماتوجينيز سواء ومن بعد في لوفوجينيز. لا بروميير ديفيزيون ميوتيك ريدكسيونيل تمدلي دو سبرماتوسيت 2. هادو دو سبرماتوسيت 2 باش يكون فيهم 23 كروموزوم. صافي دير رانا في الان تعاود شنو ستركتور دوبل لا دي ان يكون دوبلي. هادي تصرى 22 جور. لا ديفيزيون ميوتيك اللي نعيطولها اي تري رابيد موان دو 24 اور. هادي تمدلي لي سبرماتيد تمدلي
تبقى محافظة على 23 chromosomes صح لا structure تولي لي une structure simple ça veut dire ما تبقاليش مضاعفة. دوكا à la fin تاع الماتوراسيون يولو عندي دي سبرماتيد. هادو لي سبرماتيد سون دي سيلول arrondies نلقاهم داخل تيوب سيمينيفير. هاد لي سبرماتيد ما يقدروش يديروا لي لا فيكونداسيون دونك لازم تصرا اون ديفيرونسياسيون ولا نعيطولها لا سبرميوجينيز. لا ديفيرونسياسيون هي لا ترانسفورماسيون لا métamorphose تاع spermatide en spermatozoïde. Ça veut dire quoi? La transformation تاع cellule تكون arrondie une cellule effilée le cytoplasme تاعها يكون réduit ça veut dire normalement مخفف spécialisé dans la reproduction. يصراو des étapes باش تصرا la différenciation. عندنا la première هي la transformation nucléaire ça veut dire النوايو ما يبقاش كيف يكون عندي ان في السبرماتيد يكون عندي نوايو بيتي سفيريك هذا واش يصرالو سو كوندونس يتكثف اي s'allonge il devient insensible à l'ADNase présent dans les voies génitales يولي ما يتحسش l'ADNase اللي كاين في لي فوا جينيتال. هذا واش يصرا للنوايو ديجا هاي ليك النوايو كيفاش تولي هاي ليك كيفاش تكون في السبرماتيد كيفاش تولي لي في السبرماتوزويد. عندنا ترانسفورماسيون سيتوبلازميك. السيتوبلازم تاع السبرماتيد يكون ريش en réticulum endoplasmique en mitochondrie appareil Golgi ou les deux centrioles. هاد لي سنتريول اللي جايين في الجسيم المركزي نورمالمون هما عبارة عن دي ميكروتوبول ما نشوفوها. عندي لا بروميير شوز اللي تصرا هي لا فورماسيون تاع لا كروزوم. لا كروزوم اللي من بعد نلقاوها هنا يكون لازق مع النوايا. هذا كيفاش يتكون لي فيزيكول تاع لاباري غولجي الوسيله تاع لاباري غولجي ينفصلوا على لاباري ويندمجوا يمدوا لي فيزيكول اونيك يمدوا لي فيزيكول وحده نعيطوا لها لو كابوشون اكروزوميك تبقى اون كونتاكت. هذا هو لو كابوشون اكروزوميك يبقى اون كونتاكت مع لو نوايو ومن بعد هذاك لو كونتوني اللي كان في لي فيزيكول يولي كامل داخل هاد لو كابوشون هكا. هذاك لو كونتينو فيزيكولير يدير لي ان غرانول دونس وتزيد تكبر شويه تولي لي ان اكروزوم يشكل لي الاكروزوم ويبقى محافظ كي بيرسيست سو سيت فورم دون لي سبرماتوزويد تبقى محافظه لا سبرماتوزويد. بون هذا هو لو كابوشون وداخله كاين لاكروزوم شوفوه في ما نشوف. وعندنا لا فورماسيون دو فلاجيل. لا فورماسيون دو فلاجيل الفلاجيل يبدا من هادي لا تيت فلاجيل يبدا من il se développe à partir des deux centrioles. Les centrioles اللي حكينا عليهم قبل sont des petites structures de forme cylindrique perpendiculaires l'un à l'autre toujours اللي عندي هادوك هما الاصل نتاع لي فلاجيل qui se trouve d'abord à proximité de l'appareil de Golgi يكونوا قراب للاباري Golgi ما دي déplacé. Le centriole distal هو اللي مد naissance au complexe axonal. complexe axonal ولا هذا الاكسون. الاكسون هو هذا اللي هنا يجي في الوسط هذا اللي كمل داك هو الاكسون. لا نيسونس نتاعو جايه من لي دو من centriole distal qui constitue de 9 doublés de microtubules périphériques et d'une paire de microtubules centrales. Les deux microtubules centrales ont fait 9 doublés une paire périphérique. موراها ما عرفنا l'axonème نشوفوا la pièce intermédiaire. C'est la dernière structure à ce fond. Il y a la dernière. Les mitochondries dispersent et s'organisent en hélice autour de l'axonème. هادوك لي ميتوكوندري يهدروا يروحوا يدوروا على الاكسونوم هذاك ويشكلوا لي لا بيس انترميديير. من بعد صار لا ريدكسيون سيتوبلازميك. لا ريدكسيون سيتوبلازميك le cytoplasme est réduit. Le reste du cytoplasme le reste تاع السيتوبلازم اللي ما تحبوش ندير لاباري غولجي داك اللي بقات اللي ما نيوتيليزيوهاش وكاع هذيك لازم تسيليمينو.
sous forme de gouttelettes au corps résiduel, qui va être phagocyté par les cellules désertolées, ou là expulsées dans la lumière du tube séminifère. Ils sont censés عندنا الفلاجيل. فوالا الفلاجيل واش فيه؟ بون هادي لا تيت، هادي هي لا تيت، هذا لو كول، بعد عندنا هادي لا بيس انترميديير من هنا، عندنا لا بيس برينسيبال، بعد هنايا لا بيس تيرمينال. فوالا le col qui contient entre les deux centrioles جاي بيناتهم. voilà le col هاو لو centriole distal وهاو لو centriole proximal، هو جاي هنا بينهم حدوه. la pièce intermédiaire هي هي لاكسون ودايرين بين لي ميتوكوندري. هذا هادو لي ميتوكوندري يمدو لينيرجي باش يصرى لي مومون دو فلاجيل باش يقدر يتحرك. بعد عندنا لا بيس انترميديير فيها لاكسونيوم ودايرين به اون غين تاع لي فيبر اكسترن، هادو هما دي فيبر. بعد عندنا لا بيس تيرمينال فيها غير لي ميكروتوبول 9/2 تاع لاكس، فيها غير لاكسون برك يكمل فيها غير لاكسون، دونك لاكسون يديرلنا ويكمل. Le spermatozoïde mature mesure environ 60 micromètres de long et est totalement enveloppé par la membrane plasmique. Voilà. J'espère que vous avez tout. Merci.